يصدر الرئيس عبد الفتاح السيسي القرار رقم 168 لسنة 2020 إعلان حالة الطوارئ في جميع أنحاء البلاد لمدة 3 أشهر اعتبارا من الساعة الواحدة من صباح اليوم الثلاث موافق 28 ابريل. ده ليه بقى الحوار ده؟ ايه ده؟ الحوار ده حقيقي فعلا؟ ل3 اشهر، خلي بالك. 3 اشهر. كلمني انت تقول لي يفتح الدنيا طب قابل. هيجيبها اهو، هيروح يجيبها اهو اهو. راح فين يا امام؟ ارجع تاني، ارجع يا امام. النهارده 4 رمضان ولا 5 رمضان؟ الصبح الخامس ان شاء الله. النهارده الصبح الخامس بجد؟ احنا كده بقالنا قد ايه في الازمه دي؟ بقالنا كده شهرين الا كام يوم. شهرين بس يا جماعه خير يعني. انت متوقع ان الحوار ده هيدوم لحد قد ايه؟ انا لسه شويه حاسس ان هو لسه شويه بس يعني ده مش هيمنع ان الدنيا ما ترجع تشتغل تاني والناس تنزل تشوف شغلها، لان الناس اصلا من تلقاء نفسهم هينزلوا شغلهم على الناشف. على الناشف بجد. الساحل بعد رمضان عادي بقى يروح والله الساحل. اظن الناس تروح الساحل بعد رمضان. انت نروح الساحل بقى، نروح كل واحد يشوف مصلحته، لان الناس عندها بيوت فاتحاها. الساحل انا عادي، انا عن نفسي شغال قشطه يعني. الدنيا واقعه برضو عندنا شويه. انا مش شغال. لكن بنبيع في جزء من الصيدليه وجزء تاني لا، بس شغال الحمد لله يعني. دلوقتي عندنا في الشغل بيقول لك انت تحمد ربنا انك انت شغال، يعني ما تطالبش بفلوس. صندوق يعني ما تطلبش ان انت والله يعني ما تطلبش انك انت تاخد. انت تحمد ربنا ان انت اصلا شغال، لان في شركات تانية ما عدا الناس بيقبضوهم نص شهر، وفي ناس بتمشي الناس وتسرحهم عشان ما عندهمش ان هم يدوهم فلوس. فعندنا بيقول لك احمد ربنا انت اصلا لسه شغال. واللي مش شغال زي حالتنا بقى واللي قاعد يعني واحد زي الراجل ده بصراحه راجل شغال في الصوت والجي وحفلات وافراح، طبعا مع الناشف لان ما عندوش عيد. بس ربنا يرزقه. ولا حد فلوس جمعيه عمال كل شويه انا عنده 5000 جنيه ومش عارف يدفعهم. كل شويه يقول لي عليهم. مش عارف يدفعهم ازاي، بس انا ماليش فيها خدهم. فاهم؟ بس ربنا بقى يرزق بقى ويستاهل الحاجه. وكمان موضوع الكورونا ده مختلف من منطقه للتانيه. يعني المناطق الشعبيه زي ما قلت قبل كده ان في ناس كتير مش يعني مش مقتنع بالموضوع او مش مهتم عادي يعني. لكن في اماكن تانية بقى مثلا مصر الجديده، شيراتون، مدينه نصر، ممكن يكونوا شايفين ان ده حوار معمول اصلا مش موجود اصلا في الحقيقه. في ناس كتير لحد دلوقتي فاكره ان ده حوار بيحصل، وان ده مش حقيقه اصلا، وان ده فكك وبتاع يا عم، وهي شويه انفلونزا ومش عارف ايه لدرجه ان انا من كتر ما بشوف الناس دي بحس ان فعلا عايز اصدقهم، بس مش عارف. وانت المفروض تصدقهم بجد. والله خلاص امر واقع. هو الناس كده زي انا معاك تمام، والمفروض برضه يتصدقوا محمد والله بجد. يا حبيبي ماشي، صدقهم ان فعلا مفيش حاجه. لا مش هو مفيش في حاجه، بس وزاره الصحه تتعامل مع الموضوع. تتعامل مع الموضوع خلاص. تتعامل مع الموضوع ازاي؟ الناس تنزل اشغالها وتتعايش ويشوفوا يعني حالهم. المشكلة ماشي يبقى في شغل، بس يبقى في يا جماعه اكيد الدنيا تتفتح، بس يبقى في حذر جامد يعني. كله يعني الكل اللي ينزل الناس كلها تبقى لابسه ماسكات، وكل اللي ينزل الناس كلها تبقى كحولات قفازات. يبقى في بقى حرص، لان لما الدنيا تفتح كده زي لو في فيروس يبقى عدد الحالات هيزيد، يبقى الدنيا هتبقى
اظن ان احنا مش حامل ان احنا اعداد تزيد يعني. طب ما انت بالنسبه ليك انت بالنسبه ليك عادي يعني الكمامات والحاجات دي سهله، بس الناس اللي بتشيانه طول اليوم دي الكمامه بكام؟ بيجيبك كام؟ عشان يجيب لك كل يوم كمامه ب 20 30 جنيه. لا مفيش حاجه. الموضوع ده مش صعب. الراجل في الصيدليه والبيع. في ناس كتير بتبيعها ب 2 جنيه بتبيعها ب 5 جنيه، في ناس بتبيعها كمان 5 جنيه و7 جنيه ونص. 7 ونص. طيب هنقول ب 5 جنيه متوسط 150 جنيه مين اللي هيدوم؟ في 200 فرصه 200 مليون فرصه ماشي. ايوه في البلد شغال. يبقى لازم تنشط الموضوع. ماشي هو الصبر بس شويه. ليه موقف السياحه الداخليه؟ السياحه ايه؟ هنبعت نجيب ناس تاني من بره. محمد عمال بيقول لك سياحه داخليه. السياحه الداخليه اللي هي يعني ماشي ما هي غردقه ساحل راس البر الناس ماشي يا جماعه واحده واحده يا راس جماعه واحده ما هو الكلام ده كله مش مره واحده يفتحوا يا جدعان. ماشي مش مره واحده بس لسه يا جدعان في فيروس وفي حالات باشا كل يوم ماشي. في شغلانه. الناس بتسلل نفسها في الحر الشوارع هاديه يا محمد. دلوقتي الشوارع فاضيه، قبل كده بشويه الشوارع مليانه ناس عادي. ما بنقصرش فينا موضوع اللي هو ايه سيبها على الله وبتاع، دي اهم حاجه يعني. سايبين على الله كل حاجه. دي بقى انك انت تبقى حريص، انك انت تبقى حريص بقى، وانك انت تبقى فاهم. مفيش الكلام ده. ماشي قشطه تبقى حريص، بس انا ما تزهقنيش، انت ما تزهقنيش. انا يا باشا خلاص هيجي لي فيروس يجي لي وخلصونا. انا ما بقعدش قاعد في البيت، اقعد في البيت ازاي؟ والدموع غرقانة في عينيك قبل ما ابص في الجواب السهول والراب الدم الخبر من في لحظة روح متدور حال بسرح بدم الميت كلنا تنتهي امي. اكتر 3 بؤساء يوم ما فكرنا نتجوز القيامه هتقوم، الديناصورات هتظهر. الديناصورات هتظهر والله العظيم 3. لو واحد فينا احنا التلاته كده انا واحمد رمضان ومحمد عبد الله اتجوز يبقى تعالى طرطر على الكشك. على السلم بتاع الكشك. هو بتطر في ظهر الكشك عشان ما حدش يشوفه. والله العظيم 3 اقسم بالله. حظ يعني طب انت بينك وبين ذات نفسك انت مقتنع انك هتخطب وتتجوز ان شاء الله باذن الله يعني حاجه بتاعت ربنا. انا نفسي طبعا انت اخد النهارده قبل بكره. لا انت برضه تروح اكيد انا عايز يعني اكيد يعني اكيد، بس انا برضه بني ادم بعيد عن بشر الضحك يعني. والهزار يعني لا بعيد عن اي ضحك. انا كنت خاطب 2011 11 2011. انا كنت خاطب 11 2011. انت اصلا هو اصلا كان متجوز عرف اصلا. انا عايز اقول كده. انت ما شفتوش؟ انا اصلا انت ما رحتش؟ يا لهوي. بقول لك ايه، ما عادش جنبها 5 دقايق. ايوه كنت مكسوف جدا. ما عادش جنبها 5 دقايق. مكسوف جدا. انا فوجئت. انت معاك فيديو او صور خالص معاكش ولا أقسم صوره والله بالله ورحمة ما شفت حتى صورة ليا بعد ابو حسن اللي هتلاقي معاه ولا فيديو ولا اي والله حاجه العظيم ولا اي حاجه من ولا الحاجات دي. معاقتك ولا اخوك ولا قسما بالله ما كان في تليفون بيصور اصلا. كان لسه مفيش تليفونات. والله ما فيش. كانوا عارفين كده كده مفيش اي حاجه. انت بتقول ايه 11 2011 في عز انت المعمعه. اصلا خاطب من هنا كباكا. كنت خاطب من الغوريه من عند المكان من عند محمود عبد المنعم في كهربا كده. نلعب من الكهرباء يا عم. هو اصلا سؤال بس معلش، هو انت اتعرفت عليها في شغل او كده؟ لا تبع خالي ووالدتي كانوا جايبين لك عروسه خالي والدتي وانت اقتنعت بيها يعني واعجبت بيها خالص. طب احساسك لا ولا هزيت فيها شعر حتى. يعني ايه اللي خلاك تروح؟ عادي اعمل ايه، امي كانت غصب عليا فانا كنت مضطر. انت بقى كباكا قول لي بقى ايه احلامك؟ ايه احلامي؟ نفسك في ايه؟ نفسي اشتغل شغلانه محترمه او يعني وظيفه طبعا بوظيفه واتجوز بقى واخطب بس. واتجوز واخطب. وظيفه يعني مثلا في الحكومه او كده ولا ايه؟ واتجوز واخطب. شغلانه مش شرط تكون حكومه، سني مش هجيب الحكومه خلاص. نرجع للموضوع ده تاني. طب ما الشغل كتير. مشروع مثلا الشغل كتير. مشروع خاص بيا انا مش عايز انعش. زي ايه؟ انت معاك يا عم في يعني زي ايه؟ زي مثلا محل مثلا. محل ايه؟ محل بقاله مثلا، محل اكسسوار، محل هدوم، كافيه، اعمل اي حاجه. اوبر مثلا. لا مالوش أوبر في لا. السواقه والكلام ده.
ملابس لا ليا في السواقه بس مش حابب يعني. ملابس شرابات وبتاع ايا كان بقى ملابس شرابات وملابس شرابات. لا يعني ملابس محل ملابس، محل بقاله، محل زيوت ما محترم. انت معاك فلوس بس ما هو الفلوس اللي معايا دي انا عامل بيها شقتي. انت عمال تقول معاك فلوس زي ما كنت معايا 10 مليون جنيه. حبيب قلبي انا معايا حاجه 90000 جنيه. حاجه 90000 جنيه دول عشان اعمل بيهم الشقه مش هيكفوني اصلا. لا معلش هم يا دوبك يكفوا العفش. ده لو كفوا. انا قلت لك دي بلدي انت فاهم تعريس كله. قلت لك يا اسطى والله لازم النهارده نعرس عرفت. قال احلف لك بالله. قال لك بيجهزوا وهيفتحوا. يا لهوي اروح احط ميكروفون هناك. روح بقى اقعد الصيف كله ما شاء الله بيها بص هو بيع شرابات. عادي. انا لو منك اخد شويه شراب مثلا اروح اقف شرابات وبتاع 7 ونص او 8 5 او 8 4 يبقى ببلاش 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 النافوره بقى قدام برنسس قدام ببلاش اهو اهو ما يهب بقى وبص اهو حتتين بس ببلاش وب 25 جنيه بس. زيح سمعانو زيح هو كبكه بقى قاعد يتنطط فاهم قصدي. طول اليوم واقف بيعمل كده بس. ويربي شعره الساعه زيح ولابس لباس في الاول. بقول لك ايه وجايب فردة لباس عامل ماسك. جايب لباس عامله ماسك. انت هو جايب لباس وعامله ماسك في ودانه. مين ده؟ عشان الكورونا برضه. طب اقول لك يا اسطى ادولنا كمامه ايه السودا؟ يا دين امي تحس انها الباس. يا لهوي شفتها لما كاتبين عليها جوه كولا ولا ايه؟ سادة؟ واول ما شفتها بقى واحد صاحبي راجل عجوز يعني شغال معايا بس نمره بقى فرد سنتيان. اول ما شافها قال لي قال لي ازاي؟ بقول له تلبس ازاي؟ قال لي الطريقه من جوه عشان الحلمه ما تتكررش. قال لا العظيم قلت له يا بديك دي هي اول الكورونا ما يا عم الناس كتير جابوا عندنا ما عندناش الشرطه البصمه ما كانوش لسه جابوا السكرين ديت فقاموا عاملين ايه؟ قاموا جايب لنا اللي هو المعقم دوت على الباقي. قال لك طب انا دلوقتي ما عاوز اعمل مسمار اعمل ايه؟ قال لك بقى ابعد بعيد عن مراتك والشياطين انا قال لك طب انا عايز اخد شويه في كيس عشان اعمل ولا لف من بعيد. انت راجل نمره. هو دكتور مش عارف. قال لك واحد بيسال دكتور بيقول له دكتور انا بالنسبه للجماع يعني قلنا له انا عايز انام مع مراتي والشغل ده اعمل ايه؟ قال له طالما بينك وما بينها متر ولابس كمامه عادي عيش. انت بتصورنا زمان ولا ايه؟ اه الموسيقى فيه الموسيقين كتير. رائد ولا يوسف ولا اسلام؟ رائد مين يا عم زود؟ اهم عليك الحكايه بقى ويقعد يقول لك ايه؟ لسه مصدق حضرتك والله يا اسلام؟ كلمتنيش ليه وما قلتليش ليه ونزلتني ليه؟ دي مايك فوق ولا مايك سي؟ ايام الثوره ايام حظر تجول الثوره كان حظر تجول كنت انت قادر ان انت تكسره وانت مش خايف اللي لما تلاقي يعني لما تلاقي حد يخوفك. انما دلوقتي الحظر بتاع اليومين دول هو انت خايف انت تكسره اصلا. يعني انت خايف ان انت تنزل تلطف واحد يعني مش عارف بقى جاي منين مخالط مين يسلم عليك فلوسك كده الكلام ده. يعني انت في اوقات كتير خارج اوقات الحظر انت ممكن تبقى خايف تنزل من البيت عشان كده. هو حظر انت اللي عامل لنفسك حظر اكتر ما الحظر رسمي يعني او جاي من الحكومه يعني. طبعا اولويات اتغيرت تماما في الحظر بتاع اليومين دول. ده ليه اولويات تانية خالص بقى. اولوياتك بتبقى بدل ما بيبقى شغلك هو اولوياتك
وحياتك بقى وكده، لا انت دلوقتي اولوياتك تبقى اهلك، تبقى خايف ان انت لو انت مش خايف على نفسك قوي وشايف ان انت قادر انت تواجه المرض والكلام ده، فانت خايف ان انت تنقله لاهلك او تنقله لحد مش قادر يواجهه يعني. عندك اولويات ايه تاني؟ اولويات بقى التسالي. اولوياتك دلوقتي بقت تسالي اكتر ما هي حاجات مهمة يعني. بتشوف مثلا معاك مسلسلاتك، معاك سجايرك، معاك اكلك، قادر ان انت تقضي الكام ساعة اللي جايين دول ازاي من غير ما تزهق. طب وبتزهق؟ لا بحاول اتغلب على الزهق. ما بتفكرش يعني من الاحساس ده ما جالكش طول الشهرين اللي فاتوا دولت؟ حواليا الناس بتزهق كتير بس انا ما بزهقش. وانا بصور الولد ده كان نفسي ابقى مكانه، مش خايف من حاجة ولا فاهم حاجة. بس الحاجة الحلوة ان الايام دي فكرتني بايام الثورة. عمرنا ما هنتجمع كده تاني الا لو في حاجة جديدة حصلت.